السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هالفيديو خياتي يلقاكم بخير بالصحة والعافية. اليوم خياتي حنشارك معكم هاد candy à choco. ديروا غير بليترا، غير بشكارة حليب، لتر حليب، ديروها في الدار اقتصادية خير ما تروحوا تشروها محلات. هنا راح ندير 4 مغارف سكر، سهلة تمتم تحضروها. هكذا تحضروها لولادكم، على بالنا كاع يقدروا يصير يحبوها. زيدوا هنا مغرفة فرينة معمرة، زيدوا هنا تاني 2 مغارف كاكاو. تخيلوا غير كاكاو مليح عنده ريحه شابه. نصفوه، على لازم نصفو كلش، فرينه نصفوها وكاكاو نصفوه. دوك هنا نديرو شوية حليب مع الاول، نديرو غير شوية، سيو كيفاش ندوبو شوية هذاك السكر والكاكاو والفرينه، نخلطو حتى نحسو بدا يذوب لنا داك السكر والفرينه والكاكاو. بعد دوكا هنا نكملو كاع الحليب هذاك اللي بقى، لتر حليب هذيك. دوكا هكذا نحطو الكاسرونه تاعنا فوق النار، نحو هذاك ال fouet، نخلطو غير بالمغرفه تاع الحطب ولا مغرفه هكذا ماشي تاع الحديد، تاع سيليكوم ولا. ما نحوش يدينا فوق النار، نقعدو غير نخلطو. هنا خلاص بدا كي بدا يرفد الغليه نحوه. دوكا هنا حنصفوه كالصفايه هكذا، نصفوه راهو سخون. هكذا خير، ولا بقى هذاك الكاكاو ماشي ما دبلناش مليح ولا نصفوه. اولي القوام تاعها خياتي كيفاش جا. وهنا جا شوية خفيف مازال سخون. وهنا نزيد ندير له انا اختياري، حندير له عطر الشوكولا وعطر البندق باش يزيدوا لها غير البنه. اللي عندها دير، اللي ما عندهاش ما ديرش. ولا عندك شوية les morceaux تاع الشيكولا ديري زيدها شوية morceaux تاع الشيكولا. دوكا انا درت اسمو، حبيت نرجعها برك هذيك الباطا تاع candy à choco. اللي ما عندهاش ديرها في قرعه ولا. هاوليك دوكا هاد المرحلة خياتي ندوه للثلاجه، نحطوه يبرد ويزيد يعقد شوية. هاوليك هنا دوكا بعد ما حطيته في الثلاجة برد، دوكا جبتو باش نوري لكم القوام تاعها كيفاش جات. شوفي خياتي كيفاش جا ما شاء الله، جا كيما اللي يتباع في المحلات ولا خير. تاني كي ديريه في الدار على بالك واش درتي واش تمدي لولادك يشربوا، ما فيش كاع يتيك ما نقي يشربوا ولادكم حاجة نقية. شوفوا كيفاش خرج خياتي ما شاء الله. هكذا خياتي جربوه، ما عجبتكم خياتي الوصفة ما تنسوش خياتي ديروا لي j'aime هذيك la vidéo، اللي مشتركتش اشترك القناة، les commentaires حلوين. بقى على خير.